شارع بالك تبع الشارع ابوي. طبيعي يابا.
كلش طيب هذا. يا غنى. اشرب طبيعي يابا. اشرب طبيعي شايف. اشرب. محل علاوي. تعال طبيعي زي تعال طبيعي تعال. هاي شلون هاي لو ما تصور على الحيط هذه حتى يرجع عليه
خش يا ابو هذا
كاميرا خير. كاميرا معوض. كاميرا خير. لا صور.
احنا حتى ولي اسرع. اسرع من بغداد ما يروح. سريع الدورة الواقف. سريع الدورة الواقف. بس اقرب لك. يعني انت بقى وانت نفس الواسطة. كنا قضاء بدرة والقرى بدرة. نروح الإيلام. السلام عليكم. سلام. على الكلام الشارع وعقب الكلام. صبر.